وهذا العلامة محمد ولمحمد عبد الله وللواثق المالكي التندغي: يا سيدا تقضى به آرابي في حال إذرائي وفي إترابي يا فائق الفتيان في الأفعال والأقوال والأخلاق والآداب، يا غرة الشرفاء سيد قومه يا ابن الكرام القادة الأقطاب، يا من مفاخره عن الإحصاء لها قد كل ذو الإيجاز والإطناب، يا سالم العرض النقي وأحمد الندب البريء من الخنا والعاب، ساعد على درس العلوم وبثها وأزل ظلام الجهل بالحطاب، ما لي غنى عنه ولا يدلي بما يشرى به ولا أنتم أدرى بي، وإعانة المتعلمين بها النبي أوصى وأوصى سائر الأصحاب، وحرم بنوه بامتثال وصاته وبنوه أنتم دون ما كذاب.